الدراري السلام عليكم. كيف ما كان الوعد، اليوم غادي نتريتيو في هاد لا فيديو كاع لي زانفورماسيون على لون سي جي ليكول ناسيونال دو كوميرس اي دو جيستيون. تابعوا معنا هاد لا فيديو. Bienvenue encore une fois. L'école nationale de commerce et de gestion واحد l'école اللي كنقراو فيها 5 ans. 3 ans tronc commun, 2 ans كنديرو لا سبيسياليتي ديالنا على حساب les performances ديالك. Alors, après هاد 5 ans يعني في la 5e année كتاخد واحد الدبلوم ديال cadre supérieur. Alors, pour l'ENCG ولا l'ENSA ولا l'ENSAM, alors اي واحد فيكم يقدر يسمع واحد الكلمه ديال دوبل ديبلوماسيون. شنو هي دوبل ديبلوماسيون؟ فاش كنساليو الترون كومان ديالنا يعني 3e année، كنساليو 3e année يعني كنجحو في S2. كنتبعو دي كونديسيون اللي كيكونوا تابعيننا من الاس 1 اس 2، كنكونوا غاديين على هاد البلان هذا. في 3 اني الاخر دالا تقدر تقرا لا سبيسياليتي ديالك في شي مدرسه دايره مع لون سي جي، مثلا باغ اكزومبل لون سي جي مراكش بارتناريا. تقدر تمشي تكمل 2 زون ديال سبيسياليتي ديالك لهيه. كتولي عندك دو ديبلوم ديال ديك ليكول اللي مشيتي ليها في لوروب ولا اسيا ولا كتاخد لا ديبلوم ديال لون سي جي مثلا مراكش. الوغ بور لون سي جي اون جينيرال فهي من المدارس محدوده الاستقطاب. شنو هي محدوده الاستقطاب؟ باغ اكزومبل كتشوفوا مثلا لون سي جي د كازا طالبه هاد العام 500، الوغ ما غاديش ديباسي 500. مثلا عطاوكم داك لو سيت ديال توجيهي، ما بقاش كونكور مالوغوزمون. درتو السيت ديال توجيهي دفعتو ليه. اللي دايرين كازا كوم بروميير شوا، لون سي جي ولا السيستيم ديال لون سي جي كازا غياخد 500 من دوك اللي دايرين بروميير شوا كازا على حسب لي نوت ديالهم. واضحه؟ ما كنلقاوش هاد 500. كنقلبوا على لا ليست داتونت باش نكملوا ديك 500. هكا محدوده الاستقطاب ما خصهاش ديباسي 500. تقدر 500 تجيبهم من ليست برينسيبال ليست داتونت. المهم اللي عندنا مهم هو ما غاديش نديباسيو ديك 500. هنا كنقولوا على ان هاد المدارس محدوده الاستقطاب. فكاينه واحد الدراسه كيقول على ان لون سي جي هاد العام اون جينيرال يعني 12 ان سي جي طالبه 3240 بلاص. بالنسبه للسيستم داخل لون سي جي، فراك كتقرا 4 موديول ماشي بحال لافاك. كتقرا 4 موديول، كتقرا مثلا 2 موديول فيهم 2 ماتيير و 2 موديول فيهم 3 ماتيير. ماشي بحال لافاك كنسمعوا فاليديت موديول، جبت غاتراباج موديول. كتسولو شنو هي هاد الموديول كيقولك ماتيماتيك ولا ستاتيستيك، يعني ماده وحده. نو سي با لو كا في لون سي جي اون جينيرال. كتلقى 2 موديول فيهم 2 ماتيير و 2 موديول فيهم 3 ماتيير. ف باغ اكزومبل نعطيكم اكزومبل في الاس 1. في الاس 1 عندنا واحد موديول ديال ماتيماتيك اي انفورماتيك، وعندنا الماناجمنت والكونطابيليتي في موديول اخرى. هما 2 فيهم 2 ماتيير. عندنا encore موديول فيها لي لونغ فرونسي انجلي اي عرب، وعندنا موديول ديال سيفيليزاسيون ميكرو ايكونومي اي دروا. هكا لون سي جي ما كنبقاوش غير كنقراو فيها. كاين شحال من حاجه حيت كتعلمنا اننا نكونوا سوسيال. باغ اكزومبل دي بيبليوتيك اللي كتمشي تراجع فيهم، ديري لك ويفي، ديري لك كلشي. كتمشي كتراجع حيت مثلا شي واحد عنده باك سيونتيفيك غتجيه صعيبه الكونطابيليتي النوبه الاولى، خصو مثلا شي ايكونومي يشرح ليه، والايكونومي كذلك ملي غنوصلوا للماط. حيت الماط واخا ان سي جي ديال الايكونومي فهو ماط شويه قاصح على لي زيكونوميست. هنا كتلقى بي سي كيشرح مثلا الايكونومي، وايكونومي كيشرح بي سي. هكا يعني كتعلمنا اننا كيفاش نولي سوسيال.
آآ ومثلًا كاين الparascolaire اللي هُما بزاف ديال les clubs غادي نهضر عليهم في واحد لا فيديو بوحدهم باش نعطيهم وقتهم. صافي هاد الشي اللي كاين. ألوغ l'épisode الجاية غادي نهضر على السيستيم ديال السيستيم ديال les exams et ainsi de suite. Alors bonne journée.